السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم ان شاء الله راح نديروا المشوك اللي هو وصفة جزائرية تقليدية. راح يجي معسل للقلب وبكمية كبيرة. وبلا ما نطول عليكم راح نشوفوا المقادير وطريقة التحضير. هنا عندي 250 غرام تاع الزبدة تكون بحرارة الغرفة. راح نحط لها نصف كأس تاع الزيت. هذا الكاس يفد 200 مليلتر. هنا كملاحظة الكاس اللي نبدأ نقيس به في الأول نكمل كامل به المقادير. راح نخلط مليح حتى نتحصل على خليط كريمي. هنا من الضروري أن نخلطوا الزبدة مع الزيت حتى نتحصلوا على قوام كريمي هكذا حتى يختفي الزيت تماما، يعني هي خطوة ضرورية. وراح نحط لها نصف كاس تاع السكر الناعم. انا هنايا السكر الناعم راني غربلته من قبل. هنا درنا نصف كاس تاع السكر الناعم لخاطر الحلوى تاعنا راح نعسلوها هكذا باش ما تجيناش حلوة بزاف. ونخلط جيدا هكذا حتى نتحصلوا على خليط كريمي بهذه الطريقة. انا اللي حبيت تخلط بالخلاط الكهربائي تخلط، واللي حبيت تخلط بالخلاط اليدوي تخلط، يعني ماشي مشكل. وهنايا راح نحط لها ملعقة صغيرة تاع لافاني. انا درت السائلة، واللي حبت دير البودرة دير بودرة. وهنا عندي زوج صفار حبة بيض زائد حبة بيض كاملة، يعني حبة بيض كاملة مع زوج صفار. راح نضيفهم غير بالعقل هكذا ونخلط. هنا كما شفتوا راني ضفت اللافاني مع البيض هكذا باش ما يجينا الحلوى تاعنا ما يجيش فيها ريحة البيض بهذه الطريقة حتى نكمل كامل الحبات ونخلط حتى نتحصلوا على خليط يكون متجانس بهذه الطريقة. نخلطو بعد ما تحصلت على الخليط الكريمي كما راكم تشوفوا. هنايا رايحه نضيف كاس مملوء يكون معمر كما راكم تشوفوا تاع لوز او فول سوداني يكون محمص ومطحون رقيقه كما راكم تشوفوا. ونخلط. هنايا لكم الاختيار، اللي حبت دير الفول السوداني او الكاوكاو ودير، واللي حبت دير اللوز دير، يعني كل وحده واش متوفر عندها. ونخلط مليح كما راكم تشوفوا هكذا بهذه الطريقه. نخلطو غير شويه ماشي بزاف. ورايحه نضيفو الفرينه كما راكم تشوفوا. انايا هنايا رايحه نضيف الفرينه، راح نحط 3 كيسان لان هذه الوصفه يعني مرفه نديرها. يعني حطيت الكاس الاول والكاس الثاني كما راكم تشوفوا، وراح نزيد نحط الكاس الثالث. يعني هذه الوصفه اللي انا اللي المعتمده عندي. ورايحه نحط لها ملعقه صغيره تاع خميره الحلويات ونخلط غير شويه هكذا الفرينه مع الخميره. ونلم باطراف الاصابع كما راكم تشوفوا. نلم العجينه باليد بهذه الطريقه، ما نعجنوهاش هكذا باش تجي الحلوى تاعنا خفيفه بهذه الطريقه. نلمها غير باطراف الاصابع كما راكم تشوفوا. انا بالنسبه للفرينه هنايا انا درت لي 5 كيسان ونص. وهنا تبقى على حسب النوعيه، يعني كاين الفرينه اللي تشرب وكاين الفرينه اللي ما تشربش. وهنايا نتوما ديروا الفرينه غير يعني بالعقل، ما ديروهاش دفعه واحده، ديروا غير بالكاس يعني حتى تتلم لكم العجينه وتكون يعني تحصلوا على عجينه تكون طريه بهذه الطريقه. نلم باطراف الاصابع كما راكم تشوفوا حتى نتحصل على عجينه تكون طريه، ما تيبسوهاش هكذا. هاي العجينه اللي تحصلت عليها شوفوا القوام تاعها كيفاش راهي طريه. وكما ذكرت فيما سبق انا درت لي 5 كيسان ونص بهذا الكاس اللي يفد 200 مليلتر. وهنايا رايحه نشكل الحلوى تاعي كما راكم تشوفوا. هنايا عندي بياض 2 حبات تاع البيض اللي كنت الصفار درته في العجينه. وهنا عندي لوز يكون مطحون خشين وماشي محمص. هنا تقدروا ديروا الفول السوداني، كل وحده واش متوفر عندها في البيت. وكما شفتوا عندي العجينه تاعي اللي كنت هنايا كدرتها كوريات. حجم الكوريه او وزن الكوريه 25 غرام. وهنا اذا حبيتوا تكون حبه كبيره تقدروا ديروا 28 حتى 30 غرام. وعندي الكيسات كما شفتوا راني حضرتهم كامل من قبل. نحكم الحبه تاع الحلوى تاعي حطيتها في بياض البيض، بعد نحطها في اللوز بهذه الطريقه ونكورها بين يديا هكذا حتى تدي شكل الكره هكذا. رايحه نزيد لكم حبه كما راكم تشوفوا.
هنايا لازم تغطوا العجينه هكذا باش ما تنشفش. نحلها كامل هذاك البيض الزائد ونحطها في اللوز بهذه الطريقه. هنايا الفرن راني شعلته يسخن من قبل على 170 درجه. هكذا كي نكمل الحلوى تاعي ندخلها طيب. وهنا لكم الاختيار، اللي حبت دير حبة تاع لوز او فول سوداني هكذا في وسط الحبة ديرها قبل ما نديروها طيب. واللي ما حبتش دير الكرز المصبر. انا ثاني راح ندير الكرز المصبر، يعني لكم الاختيار. بعد ما طابت الحلوى تاعي وخرجتها من الفرن راح نعسلها مباشره وهي سخونه. كما شفتوا انايا هنا عندي عسيله، كنت ضفت لها شويه تاع ماء الزهر. وما لازمش تكون العسيله ثقيله بزاف وما لازمش تكون خفيفه، يعني تكون متوسطه. شوفوا القوام تاعها كيفاه راه. وانا ينفضل نعسل الحلوى تاعي بهذه الطريقه، يعني نحكم الحبات تاع المشوك نحطهم في العسل ومن بعد نحيهم من العسل ونخليهم يقطروا. واللي ما تحبش هذه الطريقه تحكم ملعقه تاع العسيله تحطها على الحبه وهي في الكيسات، يعني كل وحده وطريقه تاعها كيفاش تعسل. وهنا لازم المشوك تاعنا نعسلوه وهو سخون، ما خلوش يبرد، واذا برد ما راحش يتعسل مليح. كما راكم تشوفوا بهذه الطريقه. بعد ما كملت عسلت كامل الحلوى تاعي كما راكم تشوفوا، هنايا غيرت لها لي كيسات وراني نزين فيها بالكرز المصبر. هنايا حكمت كل حبه تاع كرز قسمتها على 2 عفوا وحطيتها فوق الحبه. واللي ما تحبش تزين بالكرز المصبر كما ذكرت فيما سبق، دير حبه تاع لوز ولا حبه تاع الفول السوداني او الكاوكاو وتضيفوا ديرهم فوق الحبه قبل ما ديرها طيب بهذه الطريقة، يعني كل وحدة وش تحب. وهذا هو الشكل تاع النهائية تاع الحلوى تاعنا لنهار اليوم. شوفوا كيفاش جا ما شاء الله. ان شاء الله تعجبكم الوصفة. هنا بالنسبة للكمية درت لي كمية لا بس بها، درت لي 44 حبة كما راكم تشوفوا. واذا ضعفتوا المقادير راح تحصلوا على كمية اكبر. وراح نقسم لكم حبة باش تشوفوا كيفاش جا من الداخل، جا معسل حتى للقلب. شوفوا كيفاش جا من الداخل هاوليك. واذا عجبكم الفيديو تاع اليوم ما تنساوش تدعموني بجام، تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس هكذا باش يوصلكم كل ما هو جديد. ونلقاكم في فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.